نبقاو شادين في la cadence، غاديين. ما خصناش نجرو على الخيط بزاف. نجرو. خص واحد. غادي نملو، خاصك شي شوية ترشي بالماء زهر. انا غنفهم دابا المعلومات اللي طاحوا كلهم دقه وحده، اش كيوقع؟ لا طاحوا في دقه وحده غادي تمليهم. triage، لا، ماشي غتملهم في ال triage، حتى ال triage. فين مشى بروفيسور؟ هبط وقيلا، ما نعرف، ما شفتوش. هرب. Alors واش وصلتوا لل définition ديال ال qualia؟ ال définition ديال ال qualia راه فيها التجربه، الاحساس، الوعي، الشعور. Voilà اش قال لك البروفيسور: alterner l'énergie cinétique. لابد من ضروري ضروري من l'alternance. لا ما درتيش l'alternance، والله العظيم كتشد على الحبل بزاف. خاص l'alternateur اخويا، خاص l'alternateur. كتقطعو. واش عرفتوا علاش كي alterner يو الضوء؟ L'alternatif، علاش كيخدموا l'alternatif la haute tension اللي كيدوزو الاخر؟ باش تكون واضحين، هما كيدوزو courant continu. Sinusoïdal. علاش كيدوزو sinusoïdal وما كيدوزوش الاخر؟ راه يحرق. الكابل. الله يرضي عليك. سير. الله يرضي عليك، سير، الله يرضي عليك. هذاك الشيء معروف اصاحبي. انا شكون اللي دار هاد l'alternateur؟ تسلا، شكون من غير؟ وعلاش داروا؟ كون ما دارش l'alternateur كون راه باقي داك. سعيد راه خويا غتخربقوا لنا الدماغ. دابا دخلتوني لواحد الموضوع اللي تا هو خويا حميد، عرفتي اش كيدير لي؟ كيدير لي الشوك في الراس. راني الله العلي العظيم الا بديت كنحك في راسي، قسما بالله. شوف، راه ال qualia، ال qualia exponentielle اخويا عمر، temporiser. غا تسلا بوحدو موضوع اخويا، ال qualia ديالو موضوع موضوع. Alors كي دار هو فكر لهذاك الشيء. رضي عليك. وكي دار هزم هذاك الاخر، سميتو هذاك الاخر اللي كان معاه، سميتو؟ اديسون. اللي كان اه. اديسون، توماس اديسون. توماس اديسون، كي دار هزمو وكي دار بلا بروباغوند، بلا بروباغوند. وكي دار جورج ويستين هاوس، عرفتي شحال جورج ويستين هاوس كان تسلا تيسال ليه غير في les lampes فاش شعلت المدينه، راه دابا راه des trillions de dollars، وقطع الشاك. ماشي هو الاخر، سميت هذاك خينا اللي عنده ذاك البنكه معروف في الاستثمارات في امريكا، هو اللي شدو ودخل في يديه. روكفيلر، روكفيلر، روكفيلر. لا، ماشي روكفيلر، لا لا، واحد اخر. جورج ويستين هو. Non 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 non، pas lui، والله تا pas lui، pas lui. غنسمع سميتو. جولدمان ساكس. لا لا، هو اللي حط الاقتصاد المعاصر، هو اللي حط les bases ديال الاقتصاد المعاصر في امريكا. يعني راه c'est pointure معروف. هو اللي مشى عند توماس. مورغان. مورغان، الله يرضي عليك، الله يرضي عليك. مورغان ستانلي. مورغان هو اللي مشى عند الاخر ويقول لي شوف، قال لي الشيء هذا غناخذو. الاخر ما قدش يهضر معاه، ما قدش يهضر معاه توماس اديسون، والله ما قد. سميتو شي حاجة مورغان. جي بي مورغان، جي بي مورغان، جي بي مورغان. لا، جي بي مورغان سميت البنكه. لا لا، هو سميتو جي بي مورغان، والله هو راه اسمها بسميتو، سميتها جي بي مورغان، هو بسميتو، سميتو جي بي مورغان. هاد جي بي مورغان مشى عنده ويقول ليه الشيء هذا ندير لك صحة، والله ما قد يهضر معاه. فاش شاف جي بي مورغان وخرج ليه هاد الامور وحطهم للواقع، سمع اش وقع، وشاف بان تسلا، شاف الاخر توماس اديسون بان تسلا غيهرب، اش مشى دار؟ ما تصوروش اش مشى دار. مشى عند الدولة وقال لهم راه كاين واحد السيد اش كيدير واش كيدير وعنده الابحاث كيدايرين عليا وعلى اعدائي، اللي كنهضروا عليه وعلى اعدائي، باش يهرس جي بي مورغان. جاو المخابرات عند جي بي مورغان، جات الدولة عند جي بي مورغان، قالت لي داك السيد غنديوه، عطية الثمن ديالك. ما بغاش يعطيهم في الاول، ما بغاش. فيها سير واجي سير واجي، وعطى وتخيل تفاوض به في عده امور في البنكه، لا سيما صنع banque centrale، la banque centrale américaine اللي indépendante من الدوله، ما كتحكمش فيها الدولة نهائيا، لان la banque centrale américaine راه ما كتحكمش فيها الدوله، الخوت، باش نكونوا واضحين. La banque centrale، c'est la banque fédérale. La banque américaine، la banque centrale américaine. La banque fédérale. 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 راه fédérale تبع الدوله. هذيك ياك؟ لا، la banque centrale américaine ماشي fédérale. Fédérale تبع الدوله، ملي كتقول fédérale تبع الدوله. هذه la banque centrale américaine، la banque centrale américaine ما كتبع لتحت، وهي اللي كتعطي الاذن باش تطبع المال، هي اللي كتعطي الاذن الوحيده، ما كتدخلش فيها الدولة نهائيا. هادشي هذا الدولة كتاخذ حقها وكتمشي بحالها. هذا الامر هذا وعقلته فاش كانوا كيطالبين، طلبوا من الدوله، حيت شحال هادي راه طلبوا من الدولة بانهم يرفعوا le seuil ديال الاخر ديال الكريدي ديال الميريكان. لا، عقلتو مؤخرا شي عامين هادي، ودخلوا في البرلمان، ودخلت فيها شحال من حاجه، دخلت فيها باش تنازلات اخرى وقالت لهم صافي، يمكن لكم تطلعوا le seuil ديال الكريدي ديال الميريكان. هذا الشيء راه ماشي الدول، راه البنك داروا جلسه مع البنك المركزية الامريكية اللي هي اللي كتحكم في كل شيء، وهذا بنك مستقل، البنك الامريكية المركزية مستقله، ما عندها حتى علاقة مع الدوله، لا علاقة لها مع الدولة نهائيا. باش نجيكم من الاخر، ما كتحكمش فيها الدوله، وهذا الشيء هذا مرض لنا شي خوت، مرضوهم بالمعقول، وناضوا اش داروا اسيدي؟ هزوا ليه داك نيكولا تيسلا وعطاوه الفلوس صحيحه، راه برع، دير اللي بغيتي. وتما خرج لك، راكم عارفين، خرج les portillons وخرج les portiques ديك de téléportail، وخرج شي مصيبات ما مازال ما فاهمينهم كاع اش كيصلاح، مازال ما فاهمين اش كيصلاح الى يومنا هذا. راه بزاف د الابحاث ديالو راه مسروقه، راه فاش مشاو le logement ديالو راه لقاو بزاف ديال الابحاث ديالو راه مشاو. Bah, c'est bien sûr كاينين الناس اللي ce qu'on voit aujourd'hui، c'est sûr et certain راه عنده علاقة بالابحاث ديال تسلا. بعدا فين مشى تسلا؟ واحد 4 سنين غبر، ما كملش la fac ديالو، فين مشى؟ يلا. دار اعتكاف، ما عرفت. خرج من ميريكان، فين مشى؟ La Russie ولا المانيا؟ ارضي عليك، مشى لبولونيا حدا la Russie، وغبر تما 4 سنين. لا، مشى لبولونيا، مشى للارض ديال الاجداد ديالو، وجلس تما 4 سنين. نهار رجع، رجع واحد اخر، رجع واحد اخر. الدماء الادمغه الصحيحة راه خارجين من بولونيا، هنغاريا، بولونيا وهنغاريا والمانيا، الادمغه الصحيحة والنمسا. ماري كوري وراجلها بجوج. نزيدكم هاد القضيه، فين مشى موطن الاشكناز؟ الله يرضي عليك يا سمير. هادي باش نكونوا واضحين، هادي فين مشى؟ قال لك عياو ما يسولوا الناس اللي كانوا معاه تما، قال لهم ما عرفناش فين مشى، عياو معاه. Serbe d'origine، d'accord. شنو هي الدولة اللي كانت تما وانقرضت وما بقيناش نعرفوا عليها حتى حاجه؟ دولة منقرضه؟ يوغوسلافيا، يوغوسلافيا سابقا. لا، كانت واحد الدولة تما ما بقينا كنعرفوا عليها حتى حاجه، كانت سلوفاكيا ولكن لا. تاتاريا. لا، هي تشيك دابا. ارضي عليك، ارضي عليك يا حامي، ارضي عليك. تاتاريا. كاين تيقول لك c'est un mythe، تارتاريا c'est un mythe. راح. شوفي، شوف، لاكارتا و l'Atlantide تا هما mythe. سي عمر مسمي راسو marocain Atlantide، c'est un descendant des Atlantides. ايوا راه كانت l'Atlantide راه هي l'opposé ديال لاكارتا. سودومي غومور حتى هي راه سودومي غومور. تيقولوا المغرب. ساين ساين ساين. سودوم، واش كتعرفوا Sodome et Gomorrhe؟ وهذيك راه ديال لوط هذيك. ارضي عليك. البحر. ارضي عليك. الميت. ارضي عليك. Sodome et Gomorrhe راه هما كيقولوا ميت، ولكن راه كاينه ديال قوم لوط، Sodome et Gomorrhe. واش حنا باقيين كنشوفوا فيها شي حاجه؟ لا. علاش؟ لان جعل اعلاها سافلها، ما كايناش. غتلقى فيها انقاض وغتلقى فيها شي حوايج، ولكن ما غتلقاش واحد الحضاره. قرية صدوم، Sodome et Gomorrhe. ايه. كيهضروا عليها. Sodome Gomorrhe سيدي عمر. نعم سيدي. وفي عهد نوح عليه السلام راه اكثر من تطاريا. الله عز وجل راه قال لك الاقوام اللي كانوا قبل راه كانوا اكثر تقدما. اكثر اثاثا ورئيا. voilà، المهم ما عقلتش على الايه بالضبط، ولكن الشرح ديالها راه كان اكثر اثاثا ورئيا. اكثر، وكم اهلكنا من القرون اكثر المعنى ديالها من قبلهم اكثر اثاث واكثر اثاثا ورئيا. اما في عهد نوح راه كان يناديهم الصباح وفي الليل، ça veut dire عندهم l'électricité. وكيفاش كان تيناديهم؟ شوف واحد اش كاتب لك، قال لك والله ما خليتوني الناس. شوف، والله ما خليتونا الناس، والله ما خليتونا الناس، حبس حبس. هو la batterie فين اول batterie لقاوها دابا؟ ماشي في في العراق. في جهة العراق، بحال شي حاجه. في العراق، بابل، لا بابل. اقدم الحضارات، بابل، جهة العراق. او ال GPS، وال GPS الاول شنو سميتو هذاك المدور؟ اسطرلاب، اسطرلاب. هو. فاقوا دابا ولا كيقول لك حنا اللي اخترعنا حتى. وعليكم السلام اخويا. ما خليتوناش نعسو. عافاكم، بغيت نقول لكم واحد الكلمه. اكثر من هاد الحضارات كاملين، اشنو بان لكم في الكرسي، في العرش ديال ملكه سبأ والانتقال ديالو؟ الاني. الاني. la téléportation. ايوا راه خصنا نرجعوا حنا دابا. شوف شوف، ان الدين عند الله الاسلام. شتي ذاك الصراط المستقيم اللي هو ارق من الشعرة واحد من السيف. هو هذاك الفاصل. قطع واحد المكالمه. وهذاك الخيط الرفيع هو الصعيب كاع. فين خصو النبي الكريم عليه الصلاة والسلام: لا يؤمن احدكم حتى يحب لاخيه ما يحب لنفسه. علاش قلت لكم ما خليتش تنعس سيدي عمر؟ فاش هضروا بات على ال psychopathe وبقيت ما خليتوش الناس، هو انه بقى، لان كاين ارتباط، يعني كاين ارتباط، كاين واحد لوغاريتم بيناتنا عارفينها. ال psychopathe ماشي هو المجنون، ال psychopathe مجرم والمجنون ملاك. ال psychopathe هو هذاك العقل بلا روح، شيطان، والمجنون هو هذيك الروح بلا عقل. وهذاك الحديث تحتك في واحد الموقع بحال الجنون، لانك مثلا انا عندي 1000 درهم وبغيت نعطيها لولادي، وشت ولاد الجيران وانا نعطيهم 500 500، وهكاك ديما ما عنديش شي احراج ولا عندي شي réaction لداخل مثلا. لا، هذيك البراءه، هذاك النقاء، هذاك الصفاء ديال هذاك الجنين اللي هو اصلا حتى هو مجنون مثلا، يعني مخفي. هذاك الصفاء وهذاك النقاء الى رجعنا ليه مثلا وصلنا ليه من بعد هادشي اللي وقع كاع كامل، هاد الامتحانات اللي هي دارت واحد تنقولوا التشويه ديال الجينوم مثلا، ممكن نقولوا التشويه ديال الجينوم، لان دوك الضربات كذا، المهم بزاف ديال الامور تتشوه هذاك الجينوم، ما تيبقاش داك الشكل البريء. فلما ما تيبقاش بريء تما تيتعرض للخطر، يتعرض للامراض، لان ديك la carte blanche اللي عاطي الله للمجنون مثلا والصبي والنائم، هذاك السمو هو اللي تيخلي ادراك ديال مثلا انتقال الكرسي في الان. باب باب، حبس حبس. يكون العكس. لا، ملي كتكون عندك حدة الإدراك لأمور دنيوية وكيفوقها، كتفوقها يعني كدوزها introverti، كدوزها للقدام. اودي شوف، راه قبيلة قلت لكم واحد الامر خطير وخطير جدا. شنو هو؟ هو تعديل المفاهيم الداخلية. علاش كنقول تعديل المفاهيم الداخلية؟ لان حنا الناس كنعتمدوا على كل ما هو réaction، ما كنعتمدوش على l'action، كنعتمدوا على la réaction. اش كتعني la réaction؟ بان هذاك الانسان عاملني خايب، خصني نعاملو خايب، خصني نتسيف عليه. لهذا كنقول لك المفاهيم اللي خصها تخاد داخليا. كان قال سيدي حميد واحد النهار واحد القضية، قال لك مستقبلنا ومعيشنا وما نعلمه امامنا، ولكن غيبيتنا فين غتكون؟ دورتي وجهك للور، راه كاين واحد النوع ديال la vision ال passé ولا حسبها كما باغي تحسبها. شفتي قدامك هو علم كتعتمد عليه باش دير داكشي اللي بغيتي. دورتي على اليسار ديالك كاين ديما واحد l'exponentielle ديال واحد العلم اللي هو كتقيسو، اللي هو مقيوس. ولكن علم الغيبيات فين غيجينا؟ هذيك دابا خذ هذيك 3 6 9، راه غتقلبها كتعطيك 9 6 3، 963. يعني الغيبيات اللي عندنا، الغيبيات التي اللي عاطيها لنا ربي، ماشي هو علم الغيب، ماشي ما سيقع غدا، لا، هو الفهم المنطقي ديال هاد الناس اللي معانا. كي كيكون بضبط مفاهيمك الداخلية بالتناسق مع الجوارح ديالك والاحاسيس ديالك. ملي كنقول لكم ضبط المفاهيم، راه هذا هو ضبط المفاهيم، وراه كنا هضرنا عليه البارح. منين كدير شي حاجة وكتحس بانك درتي شي حاجة ماشي هي ديك، شكون اللي كيضبطك في ذاك المفهوم بان داكشي اللي درتي ماشي هو هذاك؟ قلبك كيضرك، قلبك. شتي شي حاجة ما عجبتكش كيضرك قلبك، هذاك احساس، يعني هو اللي كيضبط لك واحد النوع ديال المعايير اللي كتسمى اخلاقية. هما العقل ديالك راه ما كيعرفش شنو هو الاخلاق، لان ما كيعرفش الاخلاق تبع، باش نقول لكم ما كيعرفش الاخلاق تبع الجسم ديالو، ما كيعرفش الاخلاق تبع القلب ديالو. الجسم عندنا ملي كيتصاب واحد العضو وكيكون عنده مشكل physique ولا psychologique ولا عندك، كيشوف بانه ما كيتحركش وما كيردش ليه الجواب، كيسد على مو الاخر وكيردو atrophie، كيسد عليه الروبينيات وكيردو atrophie. اش كتعني atrophie؟ ما كيبقاش يعطي الماكل، كيقتلو. بالنسبة لي هذاك راه هذاك العضو راه عبارة عن استنزاف ديال الطاقة، غيقتلو لا بقى تما غيقتلو. بالنسبة ليه هذا كيحسبو هو، كيحسبو هكذا، هو كيحسبو هكذا الدماغ. وهذا الشيء مازال ما فاهمينوش، هما كيعطيونا تحاليل بانه واش العقل تيخاف؟ لا. واش العقل تيسهى؟ كيسهى، كيدير واحد النوع ديال ال déconnexion. هذا راه physique عندكم صحابكم راه كي déconnecta، كي déconnecta، déconnecta تيسهى. ايه كيسهى، oui، يعني بما معناه كي déconnecta. non تيسافر في ال réseau، ماشي déconnexion، عنده الصح، كيسافر الواحد. En veille, il se met en veille, voilà, il se met en veille، تيسافر، il se met en veille، ماشي déconnexion، en veille. كيسافر. شكون اللي تيرجعو فاش يسهى؟ كنرجعو la réalité، الوعي. الوعي شكون هو الوعي؟ هو اللي كنهضروا عليه الادراك. لا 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 لا، هو الادراك، الوعي راه جزء من العقل. لا، الوعي هو اش تشوفي، اش تشوف عينيك، المرآة، الادراك. الادراك تشوفي، واش تشوفي برج خليفة؟ تشوفوا. Extérieur تتكون كيكون كيشوفوا. خوف ولا كيكون حركة او الداخل ديالي. هو اش تشوف. Voilà, un effet d'extérieur هو اللي كيرجع. Effet هو اللي l'extérieur. كينشطو، هو اللي كينشطو. واش دابا واش انا في l'extérieur كي بحالي كي بحال عمر ولا كي بحال بروفيسور ولا كي بحال Non. كل لا. واحد كيفاش يشوف كل l'extérieur. واحد. Alors الوعي هو كيفاش ت déchiffrer ال codage de l'extérieur بالعقل ديالك، بالنتائج اللي عطيتيه. Oui. انا عطيتو الكلاخ، غادي يبقى يهضر معايا بالكلاخ. صافي، نيشان. كياخذ داكشي اللي كتعطيه. ايوا صافي. كيستقبل. دير هو ما تيفيدك بوالو، هو غير تيخدم معاك. كيستقبل. تيخدم معاك. لا، راه مازال. تيجاوبك بهذاك الشيء. ها في الاول. هذاك الشيء اللي عندك انت في المخيله ديالك، هذاك الشيء انت اللي اقسم بالله لا، باش تفهموا الخوت، باش تفهموا، راه عندنا جميع العلوم ما بدون خصكش استثناء. تغوت، راه انت اللي كطيح ال live ديالك، راه ما تغوتش هذا. راه غير عندنا بشوية. عندنا جميع العلوم بدون استثناء. باش نكونوا واضحين، اش خاصنا؟ راه les portillons، هادوك les portillons اللي كنحلوهم، بحال كتقول انت دابا عندك الدار كلها عامرة بيوت وانت حال ليا غير بيت صغير وكوزينه، خصني نقلب على السوارت ديال الصالون والبالكون، وهاد راه عندي، هادو راه عندي، ولكن انا ما كنستغلهمش. ما عليك عمر، عرفتي العقل البشري فيه كل شيء. لا، الى ما وصل للبشرية الى يومنا هذا لا نستخدم منه حتى 5%. اذا Voilà. مشينا توصلنا نخدموا فيه غير 50 ولا 70%، غادي نوصلوا لواحد العلوم اخرى. أجل. غنهضر على عرش بلقيس. عرش بلقيس هو لم يكن كرسي، كان سريرا كبير. وهذا العرش بلقيس اللي جابه هو آصف بن برخيه، وهذا كان وزير عند سليمان، وكان انسانا وكان عنده علم الكتاب، العلم اللدني. هذا العلم اللدني لعلم الكتاب كان عند ثلاثة الناس ذكروا في القران، اللي هو سيدنا الخضر واصف بن برخيه و اللي دار السد ديال هاجوج وماجوج. هادو ثلاثة الناس كان عندهم هذا العلم. وكاين كذلك سميتو ذاك اللي هز التراب ديال سيدنا موسى وهرب به، حتى هو كذلك. وكذلك يقولون عند قارون. وكاينين الناس الان موجودين عندنا اللي كيقراو هذا العلم اللدني، اللي هو علم ارقام، 3 6 9، le 7، le 8، بزاف ديال الثمانية مقلوبه. شوف شوف. وديال القرنين، برافو. نعطيكم حاجه. والسامري، هاد الناس هادو تذكروا في القران. انا غنقول لكم، انا نعطيكم ها موضوع صغير، لان عندنا واحد الله يخلي المغاربة واحد الصورة اللي غنهضروا على موضوع جديد. الله يحميكم الوالدين. انا نعطيكم ها واحد يوم القيامه، ملي غنوقفوا قدام الله سبحانه وتعالى، واش كاين شي واحد غيشرح لنا اش واقع؟ جاوبوني، واش نهار غنوقفوا يوم القيامة في الحساب وغنشوفوا هذاك المناظر كلها، واش شي واحد غيشرح لنا هذوك المناظر اش وقع فيهم؟ حتى واحد. غنفهموا كل شيء بوحدنا. علاش؟ لان les verrous psychologiques ديالنا كيتحلوا من عند الله سبحانه وتعالى. كاين واحد النوع ديال la résonance كتحلو من الاخر، كتجي هذيك la résonance كتحلو. وهذا الشيء هاد الناس راه ما باغينوش يتسمع، ما باغينوش يتقرا، ما باغينوش يتقال، لان كاين اي واحد عنده واحد النوع ديال الاهلية القفوله. الله يرحم ليك الوالدين السي خالد، هذيك الغشاوه غادي تحل، هذيك الغشاوه اللي كانت عندنا على عقلنا وشاده وكابحه. سورة قاف، سورة قاف. سورة قاف. فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. الموت هذاك لما ياتيك ملك الموت كتدور لك حياتك في ثواني. اليوم بصرك حديد. يوم الموت كتشوف كل شيء، كتشوف المصير ديال كله كيدوز في دقيقه. كيف سيد، لا، باش نكونوا نتفاعل معكم. الاخوان، راه كاين غاسين، اسمح لي، هاد ملك الموت اللي كيجي عندك وكتشوفه بوحدك. كتشوفو بوحدك، انت اللي كتشوفو بوحدك، عنده واحد الوجه كيخلع، كتشوفو كطلع الروح. انا جايكم، هاد ملك الموت اللي كتشوفو وبوحدك والناس كاينين معاك وما كيشوفوش، واش هذا تاثير منه على عقلك؟ لان عنده السوارت، ربي عطية هذاك الساروت ديال هذاك النظر بان خصو يشوف فيك، يشوفك ويتجلى لك وحدك. باش نكونوا واضحين، بوحدك كتشوفو بوحدك، اخرين ما كيشوفوش. اخوت راك داك واحد الحاجة دزتوها تتجريو، هضرتو على العرش ديال بلقيس بانه جا بالعلم اللدني وهذا، وما عرفتوش بان بلقيس راه تتحرك حتى هي ب Stargate. كتحرك ماشي Stargate. لا، يقال ان نصفها ادمي ونصفها جني، ولكن الله اعلم. لا، Stargate كتحرك، Stargate تدير les portes. من شوف les portes. كيفاش سافرت من المملكة ديالها لعند سليمان في رمش عين حتى هي. هي ما جاتش في رمش العين، هي اخذت جيشا وهادي ومشات قالت لهم بالجيش نمشيو ديالها. لعنده. وانت سيدنا سليمان، وحشر لسليمان جنود من الطير ومن الجن وما داك الشيء. اش كان تيحارب بهم؟ واش كان تيحارب بهم البشر؟ ايوا انا عندي الجيش من الجن، اش غادي نحارب به؟ غادي نحارب به بنادم؟ راه كانوا حضارات نجميه، بوابات. راه باقيين البوابات النجميه. انا هي راه كاينه في صوره النجم يعبرون. تيقولوا راه كاينين الاهرامات اللي كنشوفوهم يا في l'Égypte يا في دول امريكا اللاتينيه، منهم البيرو تنظن والمكسيك، وكاين بزاف البلايص. voilà، الاستيك والانكا، وكاينين في بزاف البلايص. تيقولوا راه c'est des portes، ما نعرف. هذوك كيقولوا تسلا كان القابل لان الاهرام عندهم التقاء مع l'énergie اللادونيه اللي ممكن انها بالك الطاقة تضوي العالم كله فابور. Energy. ولقاو ومؤخرا يلا عرفوا بالله تحت الاهرام كاينين des galeries، كاينين des souterrains، ما كانوش عارفينها. وتسلا ماشي تسلا، ايلون ماسك دابا كان بغى يكري الاهرامات كلها باش يدير واحد soi-disant تجربه، ما بغاوش يعطيو عليه. وعرف هو هذا ايلون ماسك بالله هذيك الدراسه، ديك l'hypothèse اللي كان دار نيكولا تسلا حقيقيه، لانه قبيلة هضرتوا على تسلا. تسلا شكون اللي خرج عليه؟ اديسون حيد ليه ديك اللعيبة ديال الضوء. وفاش مشى هو كيدير دوك التجارب ديالو باش كيدير داك le pont ديال الحديد باش غيجيب l'énergie، كانوا تقاداو ليه الفلوس. جات جي بي مورغان هي فاش حيدوا ليه، هي فاش النهار لقاو ميت في l'hôtel، فاش جاو باش يشوفوا دوك الرسومات ديالو، دوك الكتوبه ديالو، لقاو النص ديالها مشات، النص ديالها خداتها لقاتها. 93 عام، كان عنده 93 عام. لا، وداك المخططات ديالو ما لقاوهاش العائلة، فاش عطاو غير شي اللي بغاو. ودابا اذا شتي دابا ملي كيهضروا الناس دابا، علاش كيهضروا؟ ملي كيهضروا على الذكاء الاصطناعي كيقول لك la longévité، كيقول لك من مورا 2050 الناس تقدر تبدا تعيش حتى 150 عام. هما كيحللوها بان الطب سيتقدم و ولكن كاين حوايج اخرين.